السلام عليكم. ليكيش واعرين بنانين اقتصاديين جبتهم لكم بطريقه سهله ومبسطه، واحد الحشوه اللي هي لذيذه ويعني متوفر داكشي في كل بيت، ما غاديش توحلوا. وتعالى جربوا وشوفوا ردوا عليا المذاق واعر واعر، غادي يعجبوا وليداتكم وضيافكم. نبداو على بركه الله. درنا معلقه ديال الزبده، بصله مشلضه رقائق ضفناهم مع ديك الزبده، ونبداو نحركوا فيهم مع بعضياتهم فقط. في هذه المرحله ما غنديروا حتى حاجه اخرى حتى ديك البصله تولي مذهبه ويعني وتعسل. عاد غادي ندوزو ديك الساعات للمرحله الثانيه. كيف ما كتشوفوا بقيت كنحركها، ما نسيتهاش حتى تعطيني واحد اللون ذهبي. دزت مباشره قطعت ربعه تقريبا ديال صدر ديال الدجاج او لا دند اللي عندكم. انا هنايا درت صدر الدجاج قطعته طريفات صغار، وغادي نضيفهم يتشحروا مع ديك البصله. بعد ما بدات كتذهب ليا نخليهم مع بعضياتهم، نبقاو نحركوهم حتى ديك الصدر غيبدا لك بدا كيدخلوا الطياب. هنايا بدينا غنديروا العطريه. بديت بمليحه، قبيصه ديال المليحه، انا كنعبر غير بيديا اغلبيه في الملحه. درت قبيصه ديال المليحه. غديروا عرق الزعفران يعني نص معلقه صغيره، او يعني مش ما كملش ديك نصف ملعقه كامله، ونصف ملعقه ما كملش ديال الكمون، وشويه ديال الابزار على حسب الذوق ديالكم. فقط هذه هي التوابل اللي درت للكيش وصافي. وبدينا كنحركوا فيهم، ردوا معاهم البال باش ما يتحرقوش لكم العطريه. صافي بقيت كنحرك مزيان. صافي جبنا الفلفله تكون عندك الوان، انا درت فقط عندي الحمراء هي اللي درت، واحد الكروتيه تكون محكوكه المحككه الغليظه. صافي وحتى هي كذلك تبقى تشحر مزيان معاهم حتى يدخلها الطياب مع بعضياتهم. هاد درتهم من الاخر حتى يعني دغيا يدخلهم الطياب. وعيني تقريبا هذاك صدر الدجاج راه دخلوا نص طيبه. هنايا مبقاش ندير زيت العود بزاف، درت غير شويه ديال زيت العود، كتعطي نسمه زوينه ولذيذه، واحد اللمسه اخرى يعني كتحسي بواحد النسمه راه زايد ديال زيت الزيتون. هنا غادي نجيو باش غادي نقادو واحد لاصوص اللي كيدار فوق من الكيش. غندير واحد البيضه، درت تقريبا واحد 3 معالق كبار ديال الحليب، وشويه ديال الزعتر حكيته في يديا ودرتو معاهم، وغادي نخلطهم مزيان مزيان مع بعضياتهم حتى ينسجموا. انا صافي الحشوه ديالي طابت وجدت لي كيش. انا قديت هاد لي كيش غير في الدار، ان شاء الله مره اخرى الا كتب وغنقد معكم العجينه ديالو باش قديتها. غادي نبدا نعمر فيهم وحده وحده، يعني بالطريق يكونوا متساويين، يعني يكونوا عامرين هكا. عرفتوا البنات هاد الحشوه والله الا حماقوا عليها وليداتي، عجبتهم بزاف بزاف هاد لي كيش، يعني ما سخاوش بها. نتوما جربوها لوليداتكم غادي يعجبهم الحال. وهاد رمضان يعني ديال الشهيوات هكذا كنبغوا ننوعوا، واخا تبان لكم بسيطه ولكن راه اللذه يا سلام. اللي مازال ما اشترك تشترك معايا في القناه، ويعني ما تنسوش ليا لايك وواحد الكومنتير تشجيعي، ويعني اي راي واي انتقادات بناءه مرحبا بها، راه هي باش كنطوروا القناه ديالنا. وهكذا نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. صافي هاد لاصوص اللي درت ضروري خصكم ديروه. كتقادو يعني تبقاو ديروا فوق هذاك الحشوه. صافي ومن بعد غديروا الموتزاريلا او الجبن المبشور هكذا، ديروه فوق هاد لي كيش ودخلهم الفران يتحمروا حتى يعني تشرب حتى هذاك لاصوص اللي درنا مع هاد الجبن يعني يتحمر ويولي معلك معها. وبصحتكم وراحتكم وبسلام عليكم.